أولا قبل يومين من مرض الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله، أي يوم الاثنين، لأن النبي صلى الله عليه وآله قد مرض يوم الأربعاء. بدأت يوم الأربعاء برسول الله صلى الله عليه وآله الحمى. يوم الاثنين قبل يومين من مرض الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله أمر النبي الناس بالتهيؤ لغزو الروم. يوم الثلاثاء اليوم التالي أصدر، طبعا هذا يوم الاثنين يعني من أواخر أيام شهر صفر، شهر صفر من السنة 11 من الهجرة النبوية الشريفة على التقويم العمري الذي ما زال مع الأسف يعني جاريا إلى اليوم، وإلا على التقويم النبوي تعد هذه السنة 10، لأن مبدأ السنة الهجرية حسب التقويم النبوي يكون في شهر ربيع الأول، لكن عمر أرجع الأمر إلى ما كان عليه أهل الجاهلية، فجعل مبدأ السنة هو شهر المحرم. ومع الأسف إلى اليوم الناس تجري على التقويم العمري، ولعلنا نشير إلى هذا الأمر تفصيليا إن شاء الله فيما بعد. فإذن قبل يومين من مرض النبي الأكرم صلى الله عليه وآله، أي يوم الاثنين، أمر الناس بالتهيؤ لغزو الروم. يوم الثلاثاء اليوم التالي أصدر أوامره بتنصيب أسامة بن زيد أميرا وقائدا للجيش. يوم الأربعاء بدأت برسول الله صلى الله عليه وآله الحمى والصداع فقط، كان مرضا عاديا، إنما هي حمى وإنما هو صداع، لم يكن مرضا يوجب الموت. ما الذي جرى؟ سنفهم إن شاء الله فيما بعد تفصيليا كيف أن أبا بكر وعمر خططا لاغتيال النبي الأكرم صلى الله عليه وآله وقتله من خلال السم، ونفذ ذلك عائشة وحفصة، نفذا ذلك واستغلوا كون رسول الله في حالة المرض، فتدهورت صحته في الأيام الأخيرة ومضى شهيدا. وإلا لو لم تكن تلك الجرعة، جرعة السم تلك، لو لم تكن قد أعطيت لرسول الله صلى الله عليه وآله، لكان على القاعدة أن النبي صلى الله عليه وآله يفيق من مرضه بشكل طبيعي، إذ إنه لطالما حمى رسول الله صلى الله عليه وآله طوال أيام حياته الشريفة، ولم يكن ذلك موجبا لموته. فإذا يوم الأربعاء بدأت برسول الله صلى الله عليه وآله الحمى والصداع فقط، كان بداية مرضه. يوم الخميس عقد لأسامة اللواء بيده الشريفة قائلا: اغزو بسم الله في سبيل الله، وأنفذه لكي يعسكر في منطقة الجرف في أعالي المدينة المنورة. طبعا قيام رسول الله في اليوم التالي من مرضه بعقد اللواء لأسامة وقول اغزو بسم الله في سبيل الله، هذا يشير إلى أن مرض رسول الله صلى الله عليه وآله كان بالحيثية التي يتحملها، يعني لم يكن مرضا خطيرا يوجب موته. ممن انتدبه رسول الله صلى الله عليه وآله للمشاركة في الغزوة، غزو الروم، أي في جيش أسامة، كما ذكر المؤرخون: أبو بكر، عمر، أبو عبيدة بن الجراح، سعد بن أبي وقاص، سعيد بن زيد، وعلى حد قولهم لم يبق أحد من وجوه المهاجرين والأنصار إلا انتدب في تلك الغزوة، ما تبقى أحد من وجوه المهاجرين والأنصار إلا وقد انتدب في تلك الغزوة، يعني أمره النبي صلى الله عليه وآله بأن ينفر مع أسامة وجيشه إلى غزو الروم.
نعم، الذي استبقاه رسول الله صلى الله عليه وآله كان علي بن أبي طالب صلوات الله عليه، إذ لم يذكر أحد من المؤرخين أنه كان من جملة من انتدب في هذه الغزوة، كما نصوا على أبي بكر وعمر وأبي عبيدة ومن أشبه. في نفس هذا اليوم، يوم الخميس، اليوم الذي عقد فيه رسول الله صلى الله عليه وآله اللواء لأسامة بن زيد، وقعت رزية الخميس، وذلك بعدما اشتد مرض رسول الله صلى الله عليه وآله. نفس ذلك اليوم. ما هي رزية الخميس؟ ما الذي جرى فيها؟ سنأتي لها إن شاء الله تعالى فيما بعد بالتفصيل. في نفس هذا اليوم أيضا، يوم الخميس، اليوم الذي تلا حمى رسول الله، مرض رسول الله، بدأ القوم بالاعتراض على تأمير أسامة، واستمرت اعتراضاتهم إلى يوم السبت، يعني الخميس، الجمعة، السبت. طوال هذه الأيام الثلاثة كان القوم يعترضون على تأمير أسامة بدعوى أنه حدث السن، صغير، لا يجدر أن يكون أميرا للجيش. بدأوا يعترضون ويترددون عن إنفاذ أمر رسول الله صلى الله عليه وآله. والمؤرخون ذكروا هذا النص، قالوا أن هؤلاء الذين اعترضوا قالوا: يستعمل هذا الغلام على المهاجرين الأولين، يعني هل يستعمل رسول الله، أيستعمل رسول الله هذا الغلام الصغير على المهاجرين الأولين؟ هنا ملاحظة جديرة أيضا بالاهتمام، وهي أنهم ما قالوا يستعمل هذا الغلام على المهاجرين فقط، وإنما قالوا على المهاجرين الأولين، ويقصدون من ذلك أبا بكر وعمر ومن أشبه. ثم ما قالوا يستعمل هذا الغلام على المهاجرين والأنصار، وهذا يومئ إلى ماذا؟ إلى أن الاعتراض على تأمير أسامة لم يأتي من فريق الأنصار، لم يأتي من جهة الأنصار إجمالا، وإنما جاء من قبل المهاجرين، والمهاجرين الأولين على حد تعبيرهم. إذن نفهم من هذا أن الذين اعترضوا وكانوا أساس الاعتراض على تأمير أسامة إنما هم أبو بكر، عمر، عثمان، أبو عبيدة، سعد، طلحة ومن أشبه. هؤلاء هم الذين اعترضوا على تأمير أسامة ابن زيد. ثم نما إلى رسول الله صلى الله عليه وآله العلم بهذا التمرد، هذا الاعتراض، وأن هنالك تمردا في صفوف المسلمين بتحريض من قبل المهاجرين الأولين على حد زعمهم. هؤلاء يتمردون على أمر رسول الله في إنفاذ جيش أسامة والائتمار بأوامره. فصعد نبي الله صلى الله عليه وآله المنبر في نفس اليوم، يوم الخميس، وخطب خطبة بليغة رد فيها عليهم، وقال فيها ما مضمونه أنهم لئن طعنتم في تأميري إياه فلقد طعنتم في تأمير أباه من قبل، يقصد زيد بن حارثة. وشدد النبي صلى الله عليه وآله على ضرورة إنفاذ جيش أسامة إلى درجة أنه لعن من تخلف عنه، إذ قال: جهزوا جيش أسامة لعن الله من تخلف عنه. وفي لفظ آخر: أنفذوا جيش أسامة لعن الله من تخلف عنه، كما ورد ذلك في الملل والنحل للشهرستاني في الجزء الأول الصفحة 14، وهو من مصادر المخالفين. ثم كان آخر حديث عام كما نص عليه المحدثون، آخر حديث لنبي الله صلى الله عليه وآله
حديث عام يعني على عموم المسلمين، ألقاه على عموم المسلمين، مو حديث خاص. آخر حديث صدر من رسول الله صلى الله عليه وآله ويصدق عليه كونه حديثا عاما هو الحديث الذي رواه البخاري في صحيحه في الجزء الثاني الصفحة 187، ومسلم في صحيحه أيضا في الجزء السابع الصفحة 131، وأيضا نجده في طبقات ابن سعد في الجزء الثاني الصفحة 190، ومصادر شتى، أن النبي لما ودع المشاركين في جيش أسامة على مشارف المدينة المنورة، وكل هذا يوم الخميس، كان يتحمل الحمى والصداع، وهذا كما قلنا يشير إلى أن المرض كان يعني مقدور التحمل. فحينما ودعهم على مشارف المدينة قال لهم: أنفذوا بعث أسامة، أنفذوا بعث أسامة. هذا كان آخر حديث عام صدر من رسول الله صلى الله عليه وآله. وهذا الأمر النبوي الذي تضمنه هذا الحديث العام، وجدنا أن أبا بكر وعمر كانا أول من عصياه وخالفاه، إذ إنهما في الليل رجعا أدراجهما إلى المدينة المنورة. طيب، وسيأتي كل هذا إن شاء الله تفصيليا بحوله تعالى. هذه كانت قراءة أولية لتسلسل الأحداث بعدما حل المرض بساحة النبي الأكرم صلى الله عليه وآله. وكما قلنا النبي أراد من عقد لواء أسامة وإنفاذ جيش أسامة وتأميره على وجوه المهاجرين والأنصار ودفعهم وأمرهم لأن ينخرطوا في هذا الجيش وأن يبتعدوا عن المدينة، كان غرضه هو إبعادهم عن مسرح الأحداث، عن عاصمة الدولة الإسلامية، بحيث أن المسلمين بعد ارتحال رسول الله صلى الله عليه وآله مباشرة يجتمعون على علي صلوات الله عليه داخل المدينة المنورة، فيكون علي هو الأسبق في تولي مقاليد الحكم، مقاليد الخلافة. وإذا رجعتم إلى التواريخ تجدون أن عليا صلوات الله عليه لما حمل فاطمة صلوات الله عليها على دابة، وكذا الحسنين عليهم جميعا أفضل الصلاة والسلام، وطاف على بيوت المهاجرين والأنصار في المدينة ودعاهم إلى نصرته بعدما وقع الانقلاب من قبل أبي بكر وعمر، بماذا اعتذر القوم لعلي؟ اعتذروا قائلين: إن بيعتنا سبقت لهذا الرجل، ولو أنك سبقته وجئت إلينا لما اختلفنا عليك، لما اختلف عليك اثنان. فكان علي صلوات الله عليه يرد عليهم قائلا: أفكنت أدع تجهيز رسول الله صلى الله عليه وآله وتغسيله وتكفينه وأذهب أنازع في سلطانه؟ وردت عليهم الزهراء عليه السلام قائلة: ما صنع أبو الحسن إلا ما ينبغي له، لقد أدى واجبه. فإذن القضية صارت استباقية، من سبق حاز على الخلافة. لهذا كان عنصر الوقت مهما جدا. رسول الله أمر عليا صلوات الله عليه بأن يبقى إلى جانبه، وأمره في الوقت ذاته بأن يتكفل بتجهيزه وتغسيله والصلاة عليه. أبو بكر وعمر، وهذا أمر قد يتفاجأ به عامة المسلمين، أن أبا بكر وعمر لم يشاركا أصلا في الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله، ولم يعلما حتى بدفنه. كانا مشغولين في سقيفة بني ساعدة، هناك ينازعون السلطان والإمرة، يتكالبون على الدنيا، على الحكم. فعلي كان مشغولا بهذا. رسول الله كان عالما بأن عليا سينشغل بهذا الأمر لمدة أيام، سينشغل بهذا الأمر. فلذلك كان من الضروري جدا أن يبعد عن مسرح الأحداث كل من يريد
أن يستغل الموقف، يستغل انشغال علي وبني هاشم في تجهيز رسول الله وبمصيبة رسول الله صلى الله عليه وآله، يستغلون الموقف من أجل أن يثبوا على الخلافة ويتقمصونها دونهم، فأراد أن يبعدهم خارج المدينة. لكنهم أيضا فطنوا لهذا الأمر وجاءوا في الليل، رجعوا، وقال رسول الله صلى الله عليه وآله في تلك الليلة: لقد دخل المدينة شر عظيم. وسنشير إلى هذا إن شاء الله مفصلا فيما بعد.